السلام عليكم ومرحبا بكم معايا في قناة ناعمة الواجب. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله غنحضر معكم حرشه رائعة ساهله ماهله، ما فيها لا بيض لا زبدة، دغيا كتوجد ضيافة الغفلة او ال goûter بمكونات بسيطة موجودة في كل بيت. كنتمنى الفيديو يعجبكم، ديروا j'aime، شاركوا في القناة فضلا وليس امرا، ومشاهدة طيبة. عندي هنا 3 المعالق كبار سكر سنيده، كاس الا ربع زيت نباتيه، نص لتر حليب، وهنا 2 اكياس خميره الحلويات، كيس vanille، نص معلقه صغيرة ملح، 500 غرام سميده رقيقه، والسميده اللي غنرشو بها المقله. بسم الله. في الاول غنغربل السميده، 500 غرام سميده رقيقه، تكون من النوع الجيد اللي تيكون لونها اصفر. وغادي ندير 3 المعالق كبار سكر سنيده، ونص معلقه صغيرة ملح، كيس vanille. نخلط النواشف. وغنزيد كاس الا ربع زيت نباتيه، قياس بكاس العنبه، ونبسسهم السميده والزيت. هنا راه درت 500 غرام يعني نص كيلو سميده رقيقه، 3 المعالق كبار سكر سنيده، نص معلقه صغيرة ملح، وكيس vanille، كاس الا ربع زيت نباتيه. ونخلط الكل. الحرشه هادي راه دغيا كتوجد. كتجي زوينة. خليها جانبا. ناخذ المقله، دهنتها هنا بالزبده، دهنوا الجوانب، دهنها مزيان، رشوا السميده، رشوا حتى الجناب باش ما تلصقش ملي طيب. حيد الفائض ديال السميده. خليها جانبا. دابا غنزيد نص لتر حليب، ونخلط الكل. كما كنعرفوا بلا السميده دغيا كتشرب. غنزيد 2 اكياس خميره الحلويات، 14 غرام، دابا غنفرغ الخليط في المقله اللي دهنت بالزبده ورشيتها بالسميده، نخلي شوية. نقادها بالسباتيلا. ناخذ الخليط اللي خليت، نزيد عليه كيس كاكاو مر، نخلط. هنا ملي زدنا كاكاو مر الخليط عقاد، غنزيد معلقه ديال الماء، دابا غنفرغ الخليط في كيس بلاستيكي. نشكل خطوط. في هاد الاثناء راه شعلت على الفرن باش يسخن، ضروري الفرن يكون سخون. نشكل خطوط. ضروري في الطياب ندخلوها الفرن يكون سخون ونقصوا النار. درت ليها الطياب ديال الكيكه، النار تكون مهيله، طيب من التحت. كنشوفوا الجناب كيتحمروا، كنزلوا كنديروا cure-dent ديال السنان ولا موس. الا خرج ناشف راه طابت، نزلوها لتحت تيتحمر الوجه ديالها. غنديرو تزيين ديال الملفاي. ضروري الفرن يكون سخون ونقصوا النار، النار تكون مهيله. ناخذ عود الشواء نكمل التزيين. ندخلوها الفرن ونقصوا النار، طيب من التحت، عاد نزلوها يتحمر الوجه نخرجوها. غنكمل التزيين. الخليط اللي بقى عندنا غنديروه في الجناب. يعني التزيين ديالها منها فيها. نغيروا شوية من الحرشه اللي كنديروا دائما. ندخلها الفرن، ملي كنشوفوا الجناب تحمر كنزلوها لتحت تيتحمر الوجه ونخرجوها. الشكل ديالها كيجي زوين بزاف. دابا غندهنها بالمربى. انا المربى عندي عاقده، زدت معها شوية ديال طحنتها مع شوية ديال المزهر، جا المذاق ديالها رائع. نتمنى تجربوها. ممكن دهنها بالعسل. نقطع منها. الشكل ديالها كيجي واعر بزاف. نتمنى تعجبكم، والى فيديو قادم ان شاء الله.